تلك الطبيعة قف بنا يا ساري حتى أريك بديع صنع الباري. الأرض حولك والسماء اهتزتا لروائع الآيات والآثار. من كل ناطقة الجلال كأنها أم الكتاب على لسان القاري. دلت على ملك الملوك فلم تدع لأدلة الفقهاء والأحبار. من شك فيه فنظرة في صنعه تمحو أثيم الشك والإنكار. كشف الغطاء عن الطرول وأشرقت منه الطبيعة غير ذات ستار. شبهتها بلقيس فوق سريرها في نظرة ومواكب وجواري، أو بابن داود وواسع ملكه ومعالم للعز فيه كباري. هوج الرياح خواشع في بابه والطير فيه نواكس المنقار. كم في الخمائل وهي بعض إمائها من ذات خلخال وذات سوار. ولقد تمر على الغدير تخاله والنبت مرآة زهت بإطاري. حلو التسلسل موجه وجريره كأنامل مرت على أوتاري. مدت سواعد مائه وتألقت فيها الجواهر من حصن وجماري. ينساب في مخضلة مبتلة منسوجة من سندس ونضاري. لم يبق غيرك من يقول أصونه صنه بحول الواحد القهاري.